السلام عليكم، مرحبا بكم في الحصة اليومية دقيقة للتوظيف لا مينوت دو لومبلوا باي وان تو وان ريكروتمون. في الحلقة تاع اليوم راح نتكلموا على السيرة الذاتية، راح نتكلموا لكم على لو سي في، وباش نعطيكم معلومات ونصائح ملاح راح نتكلموا ايتاب بار ايتاب. النقطة والسؤال الأول اللي نطرحه لطالبين العمل هو علاش رانا لي ريكروتور يطلبوا منهم يديروا سي في. لا كان طالب العمل ما يعرفش وعلاه ما يقدرش يدير سي في مليح ولا ماشي مليح، يريبون ولا يريبون با لا دوموند تاع لو ريكروتور. انا نلخص في جمله مفيده ونقول انه لو سي في هذا va vous permettre de décrocher un entretien. لو سي في هذا السيره الذاتيه راح تسهلكم الامور باش تجيبوا المقابله فقط. الور لو سي في هذا كاين اللي كي يبعثوا يظن انه يفون لو ريكروتي اترافير لونفوا دو سون سي في. حنا رانا نقول لكم باللي ماش يريكروتيوكم. لو ريكروتور اليوم في شركه توظيف ولا عند دياراش يلحقوا له دي سي في. Il va mettre combien de temps pour lire le CV? 15, 20, 30, combien de secondes? La moyenne, le chargé de recrutement راح يقعد 30 ثانيه. 30 ثانيه باش يقرا لو سي في en diagonale. Pas pour le traiter, mais pour le lire. Alors, tout simplement, نسهلكم الامور. كاين 3 باك en face de lui. Un premier CV يقراه في 30 ثانيه ويقول هذا سي ان سي في انتريسون حبيت نشوفه، يحطوه في البريمي باك، في البريمي اندروا باش يكلموا. لا دوزيام كاتيجوري تاع لي سي في يحطهم في لو دوزيام باك. اون دوزيام بيل تاع لي سي في يقول ولا ربما في لا كاتيجوري 1 ما لقيتش لي سي في اللي ملاح نشوف لا كاتيجوري 2. لا تروزيام كاتيجوري سي لا كاتيجوري وين لو باك هذا il est proche de la poubelle pour ne pas dire qu'il est dans la poubelle. قال CV pas intéressant, on veut pas le contacter et on va le mettre dans la troisième catégorie. اليوم الهدف ديالنا كيفاش نديروا لو بون سي في باش لو ريكروتور لو شارجي دو ريكروتمون يحطوه في لا بريمير كاتيجوري. اللي حاب يسمع نصائح كونسيرنو لو سي في وكيفاش دير لو سي في ما عليه غير يتابعنا في الحلقه القادمه.